واقف قدام دارهم ومستغرب. دق الباب أكثر من مرة ما حل حتى حد. عيطلهم لكن جيرانه ما جاوبوهش. شد صحيح بما إنه متعود ياخذ الحليب من عندهم كل صباح، لكن يوسف ورشيدة جيرانه ما ليهم حتى أثر. تليفوناتهم مسكرة وحتى أولادهم ما نجموش يتحصلوا عليهم. شنو حكاية المرأة وراجلها؟ علاش مختفين وحتى حد ما نجم يوصل لهم؟ وشنو باش يكشف اختفائهم؟ الكيف وتحديداً قرية جرادو التابعة لمعتمدية سيدي يوسف على بعد قرابة 12 كيلومتر على الحدود التونسية الجزائرية. لهنا يعيش الحاج يوسف سويسية 82 سنة، فلاح مع زوجته رشيدة الزويري اللي عمرها 69 سنة. وبحكم خدمة أولادهم الستة منهم اللي مشي لتونس واللي استقر في الكيف المدينة، قعدوا يوسف ورشيدة وحدهم وفرغت عليهم الدار. الوالد والوالدة ديما يعيشوا لهنا مع بعضها معناتها معناتها ديما نتحصلوا عليهم مرة في الجمعة يكلمونا. وخويا ديما يمشي ويجي عليهم بريسك يومين نهار بعد نهار، فهمتي؟ ما يطولش معناتها ديما يطل عليه. عادل ولدهم الكبير هو أكثر واحد يزورهم، يهزهم للسبيطار يعديو يتفقدهم. ما إنه هو زيدا شريك بوه في الفلاحة، هذاك علاش ما يغيبش عليهم أكثر من نهارين. السبت 14 ديسمبر 2024 هبط الحاج يوسف للسوق باش يقضي كيف عادته، قابل مع ولده عادل، من بعد كمل قضيته وروح. عادل اللي ما كانش يتصور إنه باش يكون هذا اللقاء الأخير مع أبوه. شنو باش يصير ليوسف وزوجته سويع بعد رجوعه للدار؟ وشنو حكاية اختفائهم؟ لحد 15 ديسمبر الصباح علي جار يوسف واللي متعود يجي ياخذ من عندهم الحليب كل صباح، واقف قدام دارهم يدق في الباب، لكن الظاهر إنه يوسف ورشيدة مرته ما همش في الدار. أما الغريب الضوء اللي قدام الباب البراني يشعل في الوقت اللي يوسف معروف عليه إنه كل يوم في الفجر يطفيه ومش من عوايده ينساه يشعل. حاجة أخرى غريبة وهي غنم يوسف مسكر عليهم الزريبة في الوقت إنه متعود كل صباح وفي نفس الوقت يسيبهم يسرحوا. علي وكيف ما جاوبوا حتى حد روح ومعطاش للحكاية أهمية. لكن الاثنين 16 ديسمبر 2024 من غدوة أول ما رجع علي الصباح باش ياخذ الحليب من عند الحاج يوسف، وأول ما لقاه الضوء باقي يشعل والغنم في بلاصته اتصل بعادل وعلموا بالغريبة هذه. اسمع، تو عندي نهارين نجي لداركم، فهمتني؟ فهمتش أنا تو الضوء يشعل والغنم في بلاصته، ولا ثم ولا أمك لا أبوك، يجي أشوف أخوي شنو الحكاية هذه؟ شنو؟ كيفاش؟ أنا جاي، لا أنا جاي تو أنا جاي. عادل استغرب وحاول يتصل بأمه لكن تليفونها كان مسكر. بما إنهم قراب من الحدود الجزائرية والريزو في القرية هذه أغلب الأحيان ما فماش، هذاك علاش باش يكمل قضيته في الكيف ويمشي لجرادو باش يتفقد دارهم. وفي الثنية اتصل بالوحدات الأمنية وبلغهم باختفاء أم وأبوه. أول ما وصل عادل يلقى باب الدار مسكر، وبما إنه عنده مفتاح حل الباب ودخل، وهوني صدمته كانت كبيرة. عادل يلقى أبوه في الصالة طايح في القاع والدم في كل بلاصة. يا أمي حاول يلوج على أمه لكنه ماهوش قاعد يشوف فيها. دخل البيوت وقعد يعيطلها ما لقاهاش. وأول ما دخل الكوجينة يلقاها طايحة في القاع وغارقة في دمها ومفارقة الحياة. دقايق والوحدات الأمنية وصلت. حكم أنا نعيش في تونس معناتها سمعت بالحكاية في بالنا معناتها اللي هم ماتوا بالغاز، اختنقوا معناتها ما عندهم ريشوم برا ما حطوه في الصالة كذا.
مشت الحكايه كيكه، قلت هذاك مكتوب ربي وذاك حد العمر، وحتى تعديت لاخواتي في تونس هزيتها معناتها جبتها معايا لهنا ونصبر فيهم ونصبر في روحي. حسبي الله ونعم الوكيل. بابا ممدود معناتها في ملحفه في الصاله، وامي مطيشه في الكوجين، خاطر خويا تصدم. خويا ما فهم شيء، ما عنديش مشاكل مع الجيران، ما عنديش مشاكل مع عائليه، ما عنديش دوانه مع عباد، الحمد لله امي وبابا يعرفوهم، العباد الكل تعرفهم في المنطقه كامله معناتها. شنو اللي صار ليوسف وزوجته؟ وشنو ملابسات الحادثه هذه؟ انطلقت الابحاث في مقتل يوسف وزوجته. المعاينات الأولية في مسرح الجريمة تكشف أنه يوسف ورشيدة متعرضين لتعنيف كبير وضرب بآلة صلبة على مستوى الرأس، بالإضافة لعدة طعنات. ما نعرفوش شكون قتل، وما تنجم تشك حتى في حد أكريت، معناتها منطقة صغير، ما تنجم تشك حتى في حد، لأنهم كلهم يعيشوا لحمة واحدة، معناتها كان في موت، كان في فرح، في كل شيء. بقينا هكاك نستنوا نشوفوا شنو، قاموا الابحاث بالاجراءات الكل وكذا، ويبحثوا في العباد ويسالوا شنو العائله وشنو كذا. فهل اللي صار هي عمليه سرقه مشيو ضحيتها يوسف وزوجته؟ وهذا هو السؤال حذامي. مبدئيا كيف نشوفوا عمليه كيما هكا تصير في زوز عباد كبار، تقول ربما في الموضوع سرقه، فهل هذا هو اللي صار؟ هذا في الظاهر حمزة من الأول، لكن عندنا عدة مؤشرات يأكدوا لنا إنه اللي صار ماهوش مش عملية سرقة. أولها إنه الدار ما فمش حتى أثار متاع خلع متاع بيبان، تكسير متاع شباب كيما نشوفوا في الدار الصغيرة تقريبا الباب مسكر، وبالتالي اللي دخل الدار إما عنده مفتاح الدار وإلا حلوا الضحية الباب. النقطة الثانية حمزة هو إنه القاتل كان ماخذ راحته في عدة نقاط. أولها أنه كان فما عفسة متاع صباط تحديدا بروتكا كانت موجودة بالأثار متاع الدم في دار كاملة بين الصالة الكوجينة البيوت. كيف نقطة ثانية حمزة هو أنه القاتل بيت عدى الليلة في دار الضحايا بيت. باش نشوفوا مع بعضنا زيدا الفرش اللي كان بيت فيه متغطي. الضحايا كانوا واحد في الكوجينة والحاج يوسف في القاع هوني وين الزربية، والسيد بيت عدى الليلة ونسى زاد الكاسكيت متاعو اللي مشى بها وخرج. نقطة أخرى حمزة، الحوايج اللي نفذ بهم القاتل الجريمة متاعو تلقاو على بعد أمتار من الدار، هوني فما واد صغير ماهوش ظاهر مغطي بالجر، حط حوايجه اللي بالدم في شكارة، حط عليهم حجرة باش يغرقوا ويتيحوا في الواد، لكن تم العثور عليهم من قبل الوحدات الأمنية. وحمزة إذا فما نقطة أخرى مهمة برشا، وهي إنه ما فما حتى شيء تسرق من الدار، وبالتالي ماناش نحكيو على عملية سرقة. إذن في هذه القضية الحكاية بعيدة ياسر أنها تكون عملية سرقة. إذا اللي صار ليوسف ومرته ماهوش الهدف منه السرقة، مالا علاش تقتلوا وشكون ينجم يكون القاتل؟ منذ انطلاق الأبحاث تم الاحتفاظ بعادل ولد يوسف الكبير، وكان فما بعض الشكوك حوله بما أنه شريك بوه في الفلاحة، ومن آخر الناس اللي شافوه مع الضحية في السوق سويع قبل الجريمة، كما كان هو اللي بلغ عن اختفاء بوه وأمه، وبالتالي قتل بوه ينجم يكون احتمال وارد. هذاك علاش تم الاحتفاظ به. الشكوك توجهت زيادة لعلي بما أنه كان يمشي ويجي على دار الضحية نهار الأحد والاثنين، وفما شهود عيان شافوه واقف قدام الدار وهو اللي كلم ولدهم وعلموا بغياب عائلته. لكن معطى آخر مهم برشا وباش يتم اكتشافه في مسرح الجريمة، وهو إنه فما متهم ثالث في القضية وينجم يكون هو القاتل، بما إنه تم اكتشاف إنه يوسف ورشيدة توفاو بعد ما تعشاو، والغريب إنه كان فما صحن وكاس ثالث، وبالتالي كان فما شخص يثقوا فيه تعشى معاهم نهار السبت وشرب التاي. عفسة الصباط اللي لقاوها بالدم متاعو، والكاسكيت اللي تلقات في الدار متاعو. شكون ينجم يكون المتهم هذا وشنو علاقته بالضحايا؟ بعد
بعد جنازة الضحايا زوز يوسف ورشيدة يجي قريب العائلة أحمد كما باش نسميوه يعزي هو وأمه. عماد ولد يوسف الوسطاني استفسر قريبه على الحادثة بما أنه جارهم سمع شي حس سيح شاف شي حركة غريبة. قالوا له شي يوسف ورشيدة حاجة تنجم تفيدهم باش يوصلوا للقاتل، لكن أحمد يأكد أنه عنده مدة ما مشيش بحذاهم بحكم أنه لاهي وعنده برشا خدمة. دخل عماد للدار ووقت خروجه يلقى أحمد اختفى وعلموه أنه الوحدات الأمنية جات هزته بما أنه فما بعض الأدلة ضده، أهمها عفسة الصباط اللي كانت مطبوعة بالدم في القاع عليها حتى البوانتور متاع صباطه هي نفسها اللي تلقات في أماكن أخرى يتردد عليها المتهم منها خدمته، بالإضافة للتضارب في أقواله بما أنه قال لولدهم أنه ما مشيش بحث أقاربه ليلة السبت، وهذا اللي يفسر أنه ما كانش فما مقاومة من الضحايا بما أنه أحمد متعود يتعشى بحذاهم ويزورهم ديما. جاء السيد انا كيريتو معناتها قلت على الاقل جا شكون معناتها مش يعاوني بحكم هو اعتبار خويا، هو معناتها امه عيط لها باسمها وامي عيط لها دادا، راهو متربي في الدار معناتها امبوسيبل باش تشك فيه لكونه تتخيل اي موضوع اخر اللي كان السيد هذا لا وجبد كرسي قعد بجنب وانا مصدوم ماني فاهم شيء. بقيت نحكي له بحكم معناتها هو اقرب دار ما كريتوها معناتها الدار قريبه على الاخر. لفت له قلت له يا المجزره هذه كلها صارت بحذاك، داديك وعمك يموتوا معناتها هكا حسب اللي سمعته وانا ما في باليش بالموضوع معناتها ما في باليش بيه كامل. قلت له حسبي الله ونعم الوكيل في اللي عمل فينا هالعمله، ان شاء الله ربي ينور الحق. قال لي امين. الراجل عادي جدا ما عنده حتى مشكل، يحكي معايا عادي ما توقعتوش اصلا. اما شنو اللي يخليه يقتل اقاربه بالبشاعه هذه؟ المتهم يقول انه ما يعرفش علاش عمل اللي عمله وانه ما كانش في حالته الطبيعيه، ويحكي حتى على حاله غريبه كان عليها بسبب شعوذه وجن خلوه يرتكب الجريمه هذه. ايامات بعد الحادثه تم إطلاق سراح عادل الخو الكبير وعلي جار الضحايا لعدم وجود أدلة ضدهم، وبما أنه أحمد اعترف بارتكابه للجريمة. في انتظار استكمال الأبحاث في الملف هذا للكشف عن الدوافع الحقيقية اللي خلت المتهم يقتل أقاربه، فهل باش تكشف الجريمة هذه عن جريمة أخرى صارت سنوات التالي؟ وهل باش يعاود يتحل ملف الوفاة المسترابة لابن الضحايا الصغير اللي تلقاه محروق في جراج فارغ قرابة 11 سنة التالي وتقيد الملف وقتها ضد مجهول؟